ماشي على وسند عفكايس على خاطر سوني با المومو فهمتيت دون لي زوتر ولايات الحالات كان الحالات موت الحراك يحبس اللي مارشولاش دونك صافي دوبوي الموا دو مارس تمش موس الحاله تورا لانت اللي زابيل باش كنين يغال الحراك باش كنين مارش دو غالنت من مالوروزمون شرا يطون pour ne pas généraliser les wilayas يتنين en dehors de la Kabylie à chaque جمعة تفط يصب بندارين على كابيلي واليوم sensibilisين الموبيليزين كل ولاية نسان على مارين ذاك الجين غادي يسهل باش كنين تكف على الحراك اللي عاودت يغالون فورس انه هني كون دار ذاك عفكاية سواء عرفيزي سواء على بويرة إذا كان يجان ميغاسن خدمت لينا يموبيليزيت على الغروان يبوجيت على الغروان أثناء يغالد الحراك يغالد دون فورس وني بغا ديبلاسين على الجيش الحلايات هذه دو داكيا إما مني كي افون الموا د مارس اللي ندير مرة اسمي قوى الحق روح دير قسنطينة دير الجين دير بزاف لي ولاية يروح غدير من يمارني تشيلا بلي يفوا فغسك بكيف إلا مارش لا اسمع امكاني ويتشور الى موبيليزاسيون لا سكنين يفقع شويه خمرض بالك رياكسيون الى ماجوريتي من العباد فهمني كان يلحق كي يشان العباد انا خدمت لا ديفيزيون تاعي كي نو سي بور اولا واخيرا المصلحه الحراك كي دايور اسمي غاس الى فيديوني واش فراك انا كيتخمم كيترني نصيحه اللي وجه الحراك واليوم اللي وجه الله شبغات اللي وجه الحراك من شيء اكزاكتومون حاجات كذا يكتبوا جايين من لانت الفيين سينا ان بو بارتو من ورنجحنا لها يزدغ الخوف ولون إذا كونسين اش محنا كنين إذننا قلموات بالك الشفيت ان كي يجي parmi les personnes اللي غاني ناد il faut pas نحبس اللي مارشاكي il faut pas نحبس باسكو شو il faut نحبس شغل تخفيف شماع اول ميغاس ادغرين في لانو وذيني قطران اثنا هنا دوبوي الموا د مارس il y a 300 convocations 150 militants il n'y en a plus يدخلني في انا اللي انا هوان على الحبس تاع كونفوكيان ا توجور انا بلوس دو 50 جون انا الحبس في الجن اللي كان مارس على ثماقيه دونك البوان بور تقلب كون ترنا اسمع الخوف يقول يكشمن يكون ليا وبعدها قبرا الولان قواران الولان قعنابا تقسنطينا سين ادبوجين من ونجحنا راه كل برج سيسيين لا كابيليا امنوغيس ماشي الى منو 22 فيفري الى منو دوبوي 62 على ساكين وراح بيثروا منو وي شوف منشي على خطر نكونيز القبائل اسمها شغل تنشكر الريجون نو خاطي مي بصح نشتاقين الواقع انه الحركه المذكورين نتاع الصح في لا كابيلي صح ساكنين ادابون ايك ديبي
يسيين افيرز الحركه يسواشو يسلا كابيلي ديبيو يجبد تحكايس يقراون ترافير يذوباب الناس زعما يدلماك انت خاطي هذيك الطون يبان بليك خاطي مام الماكنيك كان كونتر الحركه ديال ومن بعد يستخدم الامور قاعده الهويه تمازيغ في الدرابو الفرشيطه الزواف يستخدم الحوايج ايواشو باش كني اديرز الحركه قال انك اليز الجيريا اهلا ولا كذا القبائل بغانا الطونطاموس بغانتين دونك توجور اشاك فوا الفيز الى كابيليا مي أورينجا حرا أثمر نهضر أدنيني الجي سيد لا كابيليا قرب شويه غورنسن لكن يساعدن انهم ديبلاسي دي مانيير فاسيل يصوت ودابو يصوت لما يعدي باري ابريس الخميس ممنوع تفاط كابيلي على الجي كي يوديني كي بليزيور فوا يروح باش كده عدا بلو توروت قاعد خمن باراج كيف 06 اكين خم تو ميتون انشاكيد عند ديكا يوشو يدفيزي لا كابيلي باسكو يعلم لا كابيلي اذ الموتور اون فوا يعزل الى كابيلي تعزلو حدث لو ريست الجيري يسهلاش يدي تبان يبغى ادير الى كابيلي شغل ام زيت كان نتنا في الحوايج كاعنا ريجيون نور الى كابيلي يعلم بليك شفنا دونك اليوم اذنا بور اون كوز ناسيونال كني كاعنا نتاكيا بور لو شونجمون الريجيم اكسيتيرا يقول يتنا في نسمي في حوايج كاعنا ناسيونال تيبغى اعر امزيكني نتنا في الجال نتمازيغ في الجال دين في الجال دينا دونك شورا يعلم بليك إلا الكونتاكت ني اونتر إمازيغون اللي كابيل واحد الداري جويطنين اون فورس اون فوا إلا الاحتكاك جار لي جون القبائل الواحد ذولاك ايلين تقنيطنين دونك فهمنا اللعب دام ديالنا دونك الدونجي داكين قلا يعلم بليك اون فوا الى كابيلي تكمل امنو غاكيا اون فوا مازالت اون كونتاكت الواحد داري جويطنين دونك امنو غاكيا يعار مليح تورا ابارتير le mois de juin نكني عارفه ماكين السيستم il a adopté en Kabylie اسمه شغل يفيزيت شوف الديبيو الموا de مارس بشكل هذا نسك سولون امشي ديفلوبين الحوايج ابارتير الموا de مارس الحراك يحبس هذا بون إذا شيء يخدم إلي ميليطون إلي ولاية يطنين يراجين في اللسن يغلط في اللسن لي كونفوكاسيون أتهوين على الحبس أبريم تيولاش أكني إمام سي أكدقار ريحت بوغان في الجال الكوفيد من تا يخدم الخدمين يريجلين الحسابات مرة يرهب كل عباد الكليميليطون اللي ولاية يطنين يرهبين مرة يفغلب في لسن الربراب شحال العباد قلنا حتى رولن داردين على كابيليا يفرن داكيا مي ابارتير الموا جوان داين لكن قرن يفشلين نغاهن يقول دي دور على كابيليا اون كابيلي الى ادوبتي دو استراتيجي à mon avis. كان زواروس يبغى سوا ديزون يخوف de l'islamisme بشكل اج بزني منسن في الحركيه
قالت سوا ديزون الحراكه اون دياوي لي اسلاميست يقول اسم الشغل يتخوفين السيون بوحدو اوريكزيستا مي قال رشاد داكيا اون كابيلي يتغلد يبغى رشاد يزندي رشادانيست يجي ترمي كان يستخدم لاكيا ايوا باش كنين لي ميلتون اجبدن يمنزن اكون دي قارب ليك اون فوا الحراك يوط اكون دياوين لي اسلاميست دونك القبائل ورت حرب ثارة ورت امنوا غادي دايور مام صافي واحد طولان 3 سمان بوتيتر يفولت الى فيديوني الامامني يركع وسندمنت فيديوني ولاكسيوني مره وسمو كان وصار جامي سموك هو وزار على خاطر اكن دينا واشو يسموك الاكسيون كان قنقرس لا ميزون دو لا كولتور توسع مروش دابيتود اسمريك ماسان اسمرسيليا ان ابل عروم كنني باللي كيلان الراسمبلومون depuis le mois de mars مع الصباح ربي نصبح حتى فتول دي فوركان زينا لا سيارس لا بوليس ديارس البياري لنا انتفض امكنني يبان اسني ديال الجماعه نمثل لانت اللي زافيش كبران افيشين 4 ايام 5 ايام على لافونس باللي كان اس الجماعه انزلت دينا مي كني جامي وسند ودوسني نارا imagine toi et ce n'est pas au hasard جاني لمريني الدوسان الظلان وسان دي خمس الشيخني الخطبه ينسجم وسان ابري ركعن سوا مكوساند ابري دابيتود اسماء الحقن انا رفض مره يلوني اميد الحقن جن عباد الصورن الفيلميني وشو باش كنين اريدين لي زيماج ابري جايتني من لي زيماجني باش كنين تخوفن اونكور لي تابي قال فوالا ولا كاين يكدون يلحون يسون دي اسلاميست انت اون كابيلين على مره نتاع 10 مرات ولاش ولا تاع مره بالك كيف تحقيق تاع مسنف وتبان راه ميم با مي يتخوف بصح لانتي براتيكون تحب نظل مي هاشتاغ داكلاس نتا نظل مره مي يتخوف يسن دونك تلاقي تتم زواروس الى نيميرو 2 يكماسا يستهوي العباد على الحبس لاكسيون تم زواروس انيذا يستهوى على الحبس اون كابيلي سيتي اذن كاين واحد ديالني تعجليه لو 13 جوان ومن بعد ويلاش ديفون ابري كلا مارش الناس اللي كيلفون ديفون يساند لي يساند ومن بعد انت يعلم اون فوا يساند اون فوا يروح على فيولونس لي ميليتون اجبدني منسن ولا وين الواحد التوفني مزوره مزيان اجبدني منسن دونك من هما انا دقل برا دقل حاشا اللي فوايوني ولا ما كان يتحب ندقي باطن ولكن ايما الكرين تخمم ديكا ايما الكرين مي وسقاره اثير الحركيين نلعب كلاغيس شوكا المياني اريجن لي فامي اد فونت على برا اليبوك بوتفليخا presque les militants زي فريمون ايروماركيا à l'époque المحلني ولاش بزاف لي ميليتون اللي مارش صح يخص نت مليح امنوغ يخص شويه وما يسمى الحالاش تعيا شويه بالك بوتيتر دينيك جان ريبريسيون ولاش باسكو العباد اي مالوروزمون à l'époque يقوى شويه الفساد دونك العباد مره يترابعن
ماشي مره مسح شغل الى ماجوريتي اكديقا اروح انا كي ادوي يلحقيو هذا زلغ في الحقيو فوع بوطيو ابري اليمينيطون ولاش بزاف بالك في الجن وكني وديبانا لا بلي دقتي بلينغ الحبس نعم بزاف الدراري كاريسيون من شو اليبوكاي نتبون لي ميليتون قوان لي زاكسيون قوانت بالك تينيك جان يسنحوس العباد على خاطر اي فوا لا يوصل لكان نغميه لي كان داكين لان الديفيرونس دونك كي مون افي ولاش الديفيرونس تبون نغام زبوت فليقه ريجيم في وديوان بالك لا اكليك ندني جوست البورسونتاج كان كار هذا وين يون وميليتون على خاطر بلانا 10 اليبوك بوتفليقه مير هذا وين يا على خاطر الا نقبران والف العبديك لان ديتيرميني يحصان يزما يعلم يسوانش تاكيا إما تناغط في الحوايج تعلمت باللي يجي نهار اطلت على الحبس يدلي كذب ما باش كهسان ديك الشين يجو ميلي لا ديموكراسي ني بور ليتا دو تروان ني كونتر الريجيم غير يوسن يجي ترونكيلو يخدم شراو يتلعب اللي يكذب يدفع في فنشتاقيا مين باش فريمون نحبس نو حبس ونحبس انا وحبس وجامي نحبس الا ما نحقد على زوبجيكتيف فاش يتنحول السام زوالو امون افي باش ادعاوز يوغل فريمون كلي كندنا ديبيون ني غامد بلي الخوف يزدغ ولاون بصح رومارك هنشتاقيا الخوف يزدغ ولاون لي ميليطون الوحيد لي سيتويان دي مانيير جينيرال مي إلى بود يجي نهار إذا بود تقول الساعة أنيزا أدفك ربي السبعة أدي يخدم ودا بواقي الغلطة سيس في الخوف على خطر الحبس أسمع هي تكسط يجي نهار أدي يقول لك الحيط ودي يقول فلاش يون أريدمي بليك إلفاندو في فيفرية أدفن مرة أجزوز الدفاع برا جامي حد ينواس اشتاقي بليك رايح اللي يطرون الشعب الزلمي يدقان الشعب يموت قان الشعب يموت مسح يجي نهار يفرض توجور يلا الاسبوار ونكابيلي ونحبس لها ومن كلي رجل يطنين يفهمن اللعب قران اللعب ثورا الحمد لله لان لي ريزو سوسيو كي داك منين يصلحنا سيس يتموبيليزي سيس ينسفهمي نخدم سوا ديزون لا كونتر بروباغوند ان ريجيميا ينفض حيفيد ينفض حيفيد باللي يدير قار اشاك فوا شغل الفار اشاك فوا يغد الحاجه تاع الفار يتفكت il y a toujours l'espoir باللي فريمون يوغال اي بيانطو يزمر الحال بين باش فريمون يوغال البروميير نوفمبر تاكي ا مون افي يسبينس peut-être نختد دوزا مومو يفقع شويه يواشو يولي غير طلي يققبون يقعدا وانا يققبون اقبوني نزيد يقبوني سي ديفيرون بزاف شدنا نغام الخوف يزدا ولا والو يققبون نورمالمون اد
شاردين إيمو ولا شماطين 4000 5000 لي ميليتون les manifestants لينا من malheureusement au sein une cinquantaine تكمش كان كايا عارفيننا نبدلنا نخمم راسمبلمون نعيط شويه نصور شويه فيفكني يدنا نادن كي زين وتعاود غير اد شفا يفل كاين خالد يفل السوتيان خالد فيسبوك على خاطر واش اسمي في الطفل يطلع العشاء يلعب المرض فيسبوك سوتيان خالد ستوري ديال خالد الا فان كونت يطلع كون سميثني لحد ولا فريمون 50 لعيبه اللي كيدير يفكني يفقع شويه زاخليو نغد اي نورمالمون واليوم اكتيفيت سوري ديال الواحد يون سور الفيسبوك اليك دقيق اليك كون كان ماشي فيسبوك يصح الانترنت دو مانيير جينيرال يسعى فريمون لامبورطونس يسعى ونسميسني مي من شيز نتا يصح